السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم ان شاء الله غادي نديرو الدرس الاول في الانفورماتيك شعبة SME اولا حتى SME بالنسبة للعام الاول. فغادي نبداو على بركة الله الدرس ديال الالغوريثم. الو اول حاجة غادي نشوفوها في الالغوريثم غادي نشوفو لي نوسيون اللي جداد نتعرفو عليهم اي ابري نشوفو لا ستركتور ديال الالغوريثم. اول حاجه خاصنا نتعرفوا عليها هي لا نوسيون دو فاريابل اي كونستانت. الوغ الفاريابل هي شي حاجه متغيره c'est-à-dire qui change de valeur. كونستانت شي حاجه اللي هي ثابته اللي لا فالور ديالها كتبقى كونستانت. دونك اهم حاجه عندنا في الالغوريثم هما لي دوني. عندنا دو تيب ديال لي دوني deux types ديال لي دوني soit variable soit constant. بالنسبه للفاريابل قلنا بلي شي حاجه كي شونج دو فالور لا كونستانت شي حاجه اللي لا فالور ديالها كتبقى كونستانت. نعطيو اكزامبل مثلا خدينا واحد ليكول ناخذ اكزامبل ناخذ سميه ديال ناخذ ايكول ديال لو ان سي جي. هاد السميه ديال هاد ليكول ان سي جي كتبقى كونستانت اذا لا فالور نو شونج با دونك لو تيب ديال الدوني عندنا كونستانت. ناخذ اكزامبل على الفاريابل مثلا ناخذ واحد لو نون ديال واحد ليتوديون ناخذ مثلا سميتو محمد ولا علي مهم على حسب. الا شفنا في داك الكلاس غادي نلقاو بلو نون ديتوديون كيختلف من اليف لاليف سواء محمد سواء علي سواء رقيه سواء سناء. اذا هذا الفاريابل هذا كي شونجي لا فالور ديالو. اذا قلنا بلي الفاريابل هو شي حاجه كتشونجا فيه لا فالور ديالو ولا كونستانت شي حاجه كتبقى لا فالور ديالها كونستانت. اهم حاجه نعرفوها في الالغوريثم هي السينتاكس كيفاش كنقدو نكتبو الفاريابل كيفاش كنقدو نكتبو كونستانت في الالغوريثم. سانتاكس يعني التركيبه اولا كيفاش نكتبو. اذا بالنسبه للسانتاكس ديال كيفاش نكتبو اون كونستانت اولا كيفاش نديكلاغيو على اون كونستانت كنكتبو كونستانت نون ديال ديك لا كونستانت كنديرو ايغال كنديرو لا فالور ديالها. نعطيو اكزامبل مثلا لا كونستانت عندنا هي ليكول لو ان سي جي كنديرو نكتب لكم ليكزامبل ديال لا كونستانت اكزامبل. الو قلنا كنديرو كونستانت كنكتبو وحدها ايكول لو نون ديال ديك لا كونستانت من بعد كنديرو ايغال وكنكتبو لا فالور اللي هي لو ان سي جي. بالنسبه للفاريابل نفس الشيء كنديو على هاد السانتاكس هذا سوا ديال الفاريابل اولا ديال لا كونستانت على حسب شنو عندنا في لي دوني. نديرو اكزامبل بالنسبه للفاريابل. راه كنكتبو دائما بو فاريابل كنكتبو لو نون ديال داك لا فاريابل ومن بعد كنديرو جوج نقاط وكنكتبو لو تيب ديالو. الوغ بالنسبه لو تيب ديال الفاريابل كيكون سوا انتي يعني عدد طبيعي اولا غيال عدد طبيعي صحيح اولا غيال يعني عدد حقيقي اولا كاركتير اولا chaîne de caractères. alors بالنسبه للانتي هو مثلا كنقولوا 10 11 15 شي حاجه ما فيهاش الفاصله. بالنسبه للغيال كيكون فيه هادوك الارقام اللي ما فيهمش الفاصله وحتى اللي فيهم الفاصله. لو نومبر غيال جمع لي نومبر انتي. الا كنتو كتقراو بروميير سيمستر تكونوا قريتو بلي لو نومبر هي ديك الدائره اللي جامعه لونسومبل زد لونسومبل ان كاع لي زونسومبل. دونك هي اللي كنعتو ليها بلي اعداد اللي فيهم مثلا الفاصله 10.5 هو ان نومبر ريال و سي با ان نومبر انتي. كاركتير اولا بوليان شنو هو هو لا ريبونس كتكون سوا فري ou faux.
هادو هما لي تيب اللي عندنا. اذا محمد عندنا هي اون شين دو كاركتير، كنديرو دو بوين كنكتبو حداها شين دو كاركتير. او قبل ما ننسى بالنسبه شين دو كاركتير كنديرو ليها واحد دو غيومي من الفوق باش تتميز لينا بانها شين دو كاركتير. اذا اي حاجه درناها اونتر دو غيومي، سواء مثلا باغ اكزومبل عطيتكم غير 11 ودرتها اونتر غيومي، هذه كتسمى شين دو كاركتير. شين دو كاركتير. اذا شفنا سانتاكس ديال لا كونستانت، شفنا سانتاكس ديال فاريابل. دابا غادي ندوزو لا دوزيام نوسيون اللي هي لا نوسيون دو ديكلاراسيون. alors la deuxième notion اللي هي la déclaration. شنو هو الهدف من هاد l'opération؟ هي اننا نريزيرفيو ان اسباس دون لا رام بور ستوكي و ريكوبيري لانفورماسيون. يعني اننا كناخذوا واحد المساحه من الميموار فيفون ديال الاورديناتور ديالنا باش نخبيو فيها ولا نرجعوا فيها فاش نبغيو هذيك المعلومه ديالنا. اذا بما اننا عرفنا شنو هي عمليه ديال لا ديكلاراسيون، دابا غادي نشوفوا السينتاكس ديالها اللي مهم اننا نديرو الالغوريثم. اذا ديكلاراسيون كنديكلاريو شنو؟ كنديكلاريو دي دوني. اذا كنكتبوا ديكلاراسيون وكنكتبوا سوا كونستانت او لا فاريابل. كما شفنا السينتاكس ديال كونستانت هكا كيتكتب، السينتاكس ديال فاريابل هكا كيتكتب. La deuxième procédure اللي كنديروها هي l'affectation. La deuxième notion اللي نتعرفوا ليها هي la notion ديال l'affectation. إذا l'affectation شنو هي on donne une valeur pour un variable. يعني كنعطيو واحد القيمة بالنسبة لذاك المتغير. ناخدو exemple مثلا a، بغينا نعطيوها واحد لا فالور، نعطيوها لا فالور ديال 10، فكنديرو 10 وكنديرو فلاش غادي من اليمين لليسار لجهة لا فاريابل وكنكتبوا a on affecte 10 à a. من هنا كنقدروا نقولوا بلي سانتاكس ديال لافيكتاسيون بحال هكا كنديروا اذا écrire هي afficher à l'utilisateur une expression. يعني اننا كنعطيو المستخدم واحد الجمله، يعني كنطلبوا منه شي حاجه. باغ اكزومبل فاش كنبغيو واحد الالغوريثم مثلا ندخلو شي ابليكاسيون كي كالكول لا سوم ديال شي دو نومبر، اولا شنو كيطلبوا منك الا شفتي في ديك لابليكاسيون؟ غادي يقولوا لك اول حاجه فويي اونطري لو نومبر الاول، عاد من بعد تيقول لك فويي اونطري لو نومبر الثاني، ومن بعد كيعطيوك كيافيشيو لك لا سوم ديال هادوك لي دو نومبر. دونك هما فاش كيعطيوك هاد ليكسبرسيون هادي فويي اونطري لو نومبر، هادي راه هي لا نوسيون ديال ليكريتور. هادي سي اون بروسيدور ديال ليكريتور. اذا فاش هما كيطلبوا منك فويي اونطري لو نومبر، انت كتمشي كدير كتابي هذاك لو نومبر، سواء مثلا بغيتي تكالكولي 8 زائد 2 كيقولوا لك هما فويي اونطري لو نومبر الاول، كتابي انت 8 هي اون اوتر اوبيراسيون كي سابيل لير. فانت فاش كدير ديك 8 كيعاودوا يعطيوك يقول لك فويي اونطري لو نومبر لو دوزيام نومبر اللي هو 2، ومن بعد هما كيعطيوك لا سوم ديال هادوك لي دو نومبر 8 زائد 2 اللي هو 10. اذا بالنسبه للسانتاكس ديال ليكريتور هما يا اما كنكتبوا écrire entre parenthèses variable. اذا شنو كتعطينا؟ كنكتبوا هكا écrire entre parenthèses هذاك الفاريابل تعطيونا لا فالور ديالو، ما كيكتبوش فاريابل. ولكن مثلا الا بغينا نكتبوا مثلا بغينا نقولوا لذاك الالغوريثم انه يكتب لو نون d'étudiant، يافيشي لنا لو نون d'étudiant، كنكتبوا écrire entre parenthèses le nom d'étudiant. هما ما كيكتبوش لو نون، كيكتبوا مثلا ديريكتومون لا فالور ديال داك لو نون d'étudiant. بالنسبه للسانتاكس الثاني هو كيقول كتكتبي écrire entre parenthèses et entre guillemets واحد شين دو كاركتير. شنو كيعطيك؟ كيبان لك écrire، كيبان لك هذيك اللي entre guillemets كما هي، كيف بحال مثلا هذه درنا entre guillemets، اذا تبان لنا هاد ليكسبرسيون كامله. اما الا كتبنا entre parenthèses غير الفاريابل غادي يبان لنا الفالور ديال هذاك الفاريابل.
لو ديرني نوسيون اللي هو لا نوسيون ديال لير. Alors, la notion lire, il y a tout simplement demander à l'utilisateur des informations. Fait que vous voulez entrer le nombre, le premier nombre, كنطلبوا منه انه يعطينا النومبر الاول اللي هو 8. دابا نشوفوا السنتاكس ديال cette opération. السنتاكس ديالها اذا السنتاكس ديالها كنكتبوا ليه اونتر بارونتيز داك الفاريابل. حنا شنو كتبان لينا؟ كيبان لينا جوست هذاك لا فالور ديال ديك لا فاريابل. ناخذ اكزامبل ديال لوبيراسيون écrire et lire. باغ اكزامبل حنايا كتبنا باغ اكزامبل قلنا سانتاكس ديال écrire هو كنكتبوا écrire اونتر بارونتيز داكشي يا اما كنكتبوا الفاريابل اللي كياخذ لا فالور ديالو اولا اونتر غيومي كنديروا اون شين دو كاركتير. فاش الا درنا اونتر غيومي اون شين دو كاركتير فكيتبان لينا هذيك لا شين دو كاركتير اللي مكتوبه اونتر غيومي. ها هي وفي مثلا شنو كيبان لينا في ليكرون سور ليكرون شنو كيبان لينا؟ قلنا كيبانوا هاد ليكسبرسيون لي اونتر غيومي وي اونتري لو نومبر. بالنسبه لوبيراسيون ديال لير هذا لو نومبر اي حاجه كتكون اونتر غيومي entre deux parenthèses كان كيبان لينا لا فالور ديالها. حيت هاد لير شنو هي لا ديفينيسيون ديال لير c'est-à-dire demander à l'utilisateur des informations. حنا كنقولوا ليه veuillez entrer le nombre. هو مثلا كيطابي لو نومبر 8 فكتظهر على ليكرون 8. هكا كنكونوا شفنا كاع لي نوسيون اللي غادي نستعملوهم في لا ستركتور ديال الالغوريثم. شفنا les données اللي هما deux types soit variable soit constante. شفنا première procédure اللي هي la déclaration. من بعد شفنا l'affectation. من بعد شفنا les deux opérations اللي هما l'écrire et lire. من بعد شفنا السينتاكس ديال كل وحده كي كتكتب. الوغ في لا فيديو الجاي ان شاء الله غادي نشوفوا لا ستركتور ديال الالغوريثم اللي مهمه بزاف واللي هي باش كنخرجوا لي سيري دي زيكزارسيس اولا لي تي دي اللي كيتعطاونا في لافاك. من بعد غادي نخدموا دي تي دي ديال لي الالغوريثم. وبون كوراج وكنتمنى لكم التوفيق ان شاء الله.